الرئيس يخدم في la pâte، حنا هكذا نخدموها. شمخ الخبز فطير. Bon هذه هذه option. Option، قال لك الرئيس رؤوف option. ايه، يحصلها على البلاصة هذه ويحصلها على ال fixe. شوف هاي لك الحمام هنايا قدامنا. هذيك امين. بلاصة الاخرى تاع fixe. فيها حتى هاي لك ها. على المباشر حمام. هاي لك ها. والرئيس يشمخ في الخبز. عباك هذاك واش جبنا الخبز، وكان هكذاك كان جبنا بزاف هذاك يكفي même الاخر اللي راه لداخل، نزيدو نشمخو خبزه. بزاف. وهاد ال sachet ان شاء الله كان زوج حبات تاع 600 700 غرام يكفي. خلوه كيما يقولوا يترنخ. ترنخ voilà. السلام عليكم، صباح الخير. اليوم رانا 25 ولا 24 جوان 2020 بالضبط، 26 اليوم. السلام عليكم، رانا 26 جوان 2020 بالضبط في ولاية تيبازا، بلدية سيدي عيلاس، la plage مدام رومان امين، c'est ça، ماناش غالطين. نعم بسم الله. صباح رانا درنا كيفاش البريميتش تاعنا من قبيل، c'est bon درنا الخرشه كيما ورا لكم الاخ الفاضل محمد الامين. دوك شوف حنا كيفاش نخدموا الاخر la pâte. Bon حنايا هذا نخليوه بريميتش رشه كيما حنا نقولوا. هذه هي الرشه. راحت لنا اليوم السردين ما كاش، نسبة راهي غالية، لحقت حتى 900 دينار. 900 دينار امين، الله اكبر. السردين 900 دينار. حنا بكري كانت كيف يفوتوا يجوزوا على الحومه هكذا، فهمت، وخلي غير الاخر بالليان كنا نشروها 5000 امين، تشفى 5000 بالليان، بالليان. شوف قشر وخلي غير Bon هذه عندكم هذه الرشه، هذه الرشه اللي نبريميتيو بها، ندخلوا بها الحوت ان شاء الله. قشر وخلي غير الاخر البابا. دروك نقول لك البابا واش نديرو بها. قشر الخبز تاعك، قشرو هاي لك ها. هنايا هذه هي الرشه تاعنا. يا صلاح شحال عندنا امين، ça fait plus de 4 ما جيناش لهنا. وهذا ما كلاش ما هذه الفطيره هذه، هذه تاع شيت البارح قاعد morceau هكذا، الله غالب شبعته. هذاك كيما يقول لك رزق الحمام. حنا voilà واش نسحقو باش نخدمو la pâte. قشر ها، قشر، الناس كاع تعرف تقشر، دور وقشر. قشر هاي لك. بسم الله. السلام عليكم، رانا عاودنا ولينا فيديو جديد نوري لكم كيفاش نخدموا la pâte ان شاء الله اليوم. Voilà رانا نحينا هذيك la mie يعيطوا لها امين البابا، كيما شفتوا في الفيديو السابق نحيناها وحطيناها في كيما راكم تشوفوا فيها. Voilà باش تخدم la pâte لازم لك السميد رقيق، العجينة كيما حنا نقولوا، العجينة تاع هذه تاع الكسرة، تقدر دير بها كسره. Voilà. ودوك نوريكم الطريقة اللي راح نخدموا بها la pâte. هاي ليك الاخر، حكم الاخر وبدا ذريها، ذري لها واحد زوج حكمات هكذا الاول، هاي ذري، هاي شوف، ومن بعد عجن، عجن، شوف هاي لك ها، هاي لك ها. وكيما ديروا هكذا تحسوا كي تكونوا تعجنوا تحسوا باللي تجيك خشينه وناشفه، زيد لها شوية ماء. ندير لك الماء امين. ما كانش مازال، شوف مازالت الاخر جارية. هاي لي ها جارية، ها شوف كيفاش جارية، ها جارية، شوف فيها جارية، جارية. جارية. كاين حتى امين يديروا يفتوا لها الكاطو داك البيمو يجيبوه. انا هذه jamais شفتها. si شفتها انا يفتوا لها. تقدر مثال تزيد لها l'extrait تاع السردين، فهمني كيفاش؟ الزيت تاع السردين تاع الكابيله هذيك. l'essentiel دير حاجة اللي كي ديرها في l'hameçon تاعك. حنا الاهم باش تشمها الحوته وتجي l'amorce يا اخي هكذا. هذا هو normalement هذا هو ال principe. كيما المغاربة يزيدوا لها زيت الحوت ولا زيت الكابيله، هما يعطوا لها الكابيله. حنا هنايا عندنا زيت السردين هذيك l'anchois. الزيت تقدر يقدروا حتى يديروا هذيك الزيت تاع l'anchois. هاي لك ها، وخلطت وبدا تعجن. هاي اللي راك دير في الكسرة. هاي لك ها. وشنو ما تطيبهاش برك. هاي ما يخسرش فيها ما. مليحة والله. شوف كاع مازال مليحة. شوية صعيبة بصح تحكم روحها في الاخر قاعد تجيب نتيجة شابه. هاي لك ها ها ها، هاي لك ها. وبدا هاي لك ها. وبدا ت ramasser ها، ramasser هاي لك ها. دي الاولى. شنو اسمه sachet؟ si عمي بصح خليها لداخل في الاخر. لا نعطيك sachet. لا باش عباك باش اسمه باش ما يخرج باش اسمه راني الاخر رؤوف راني نصور ramasser الاخر فيها ما تشوف. هاي هاي ها هاي البوله الثانية. بقى لك شوية هنايا ramasser. هاي لك ramasser ها ها هاي لك. وهكذا نكونو كملنا هذا la pâte نتاعنا. voilà جينا ولا في الاحلام. هاي لك ها، جينا شابه تصيد بها ما شاء الله. وهذه قادر ترميها رشه. c'est bon. تشوف ليك ها هي الرشه تاعنا وحدها. هذه تاع مبريميتيو بها تاع الرش. و la pâte اللي خدمناها. la pâte هاي لك ها. وهكذا نكونو كملنا ان شاء الله. كملنا. كاش حصيله دوك الى اشعال لاحق ان شاء الله في فيديو جديد. كاش حصيله ولا رانا هكذا الاخ امين، وكاش حصيله ان شاء الله رانا نصور لكم باذن الله. هيا السلام عليكم.